السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله دوم بخير. اخوان، هذا عندنا تصوير اليوم فيديو هاي كتاكيت الفسيفس والدجاج اللي تبقن، تقريبا من 40 50 هذول البقوا. هذا الدجاج، هذا البط مالنا، بس الدجاج مالتنا مال الولد، اليوم يجي ياخذهن. ما سوينا تغييرات شوية. هذا عندنا القشور مال البيض يبسة ودقة، اعطيهن اياك علف ويا الاكل. هذا براهمة بيضة. هذول فتحت هاي الفتحة اللي بالوسط، سويت قفص واحد، نزلت منهن 7 من الكبار شوية ضخمات، حولتهم ويا الدجاج الكبار، كافي خلي يتعودون. وذول قاعد اعودهم على اكل بيت هي العلف. هذا ما تصلح ولا صار. هو عندي دجاجة همين، فرخ دجاج هذا قدام، هذا هم معوق. علف ما باقي شي قليل، حنطهم شي قليل، بس عندي هنا خبز يابس مجروش، هذا قاعد اعطيه هنا ياكلنه ويا الاكل. لا ما اخبط ويا الاكل، خليه ماعون وحده. طب هنا الدجاج هذا من الفراريج اللي حولتهم. وهذول عندنا واحد من اخوه ذني راح ضاع العصر شوي، مضروب براسه، تعارك كان مضروب براسه، عنده مثل الثول. هاي بعدها ما بيضت، ما مصلحة. وهذول الكتاكيت او الفراريج الصغار اللي حولناهم جديد، 7 عددهم، دجاجتين و5 ديوكة. هذول سود ديوكة اثنيناتهم، هذا الابيض هم ديك وذاك ديك. عندنا الهراتية كاركة، هاي الفسيفسة. يلا اطلعي اطلعي خاتون اطلعي. هاي الهراتية كاركة، اكو ماكو بيض جواها، لازم ادور لها بيض. راح نظفت بس ما يفيد، لان هذا الفرشة شلون بعد ما ناشف عليها، الدنيا مو حارة حيل، من ينشف عليها راح يتقشر هو، بالتنظيف الجاي ينظف بعد اكثر. هذول عطشانين، اريدهم لما المي بس ما يستجيبون من الكبار، الكبار يقتلوهم بعد ما ماخذين عليهم. هسه بدي شوي انه بطلعهم الصغار وحدهم ساعة، مو ما يتعودون على بعض. هذول نفس الشيء، ما خليتهم هم كانوا يقتلون. وانا اهم شيء المشاركة بالقناة، تفعيل زر الجرس ولايك واشتراك، لا تنسون التفاعل مقاطع الفيديو حتى نستمر وياكم. وانا احب استمر وياكم، ما لايك واشتراك تفعيل زر الجرس. مع السلامة.